صباح الخير. أنا طارق ديب، اي تي مانجر بالمصرف الدولي للتجارة والتمويل بسوريا. المصرف الدولي للتجارة والتمويل هو بنك سوري، شركة سورية مساهمة. تأسست بعام 2003. بتقدم الخدمات المصرفية لزبائنها بالسوق السورية. البنك اليوم موجود على كامل المساحة السورية، بيمتد بتقريبا 31 فرع، وأكثر من 150 ألف متعامل مع المصرف. علاقتنا مع شركة بيوتك علاقة قديمة بترجع لسنة 2005. تعاقد البنك على شراء داتا وير هاوس من شركة بيوتك اللي هي البنك بي آي، وهذا السيستم اتطبق بالمصرف والربط مع الكور بانكينج، النظام المصرفي الأساسي اللي موجود بالبنك. وهي العلاقة يلي اليوم صار عمرها تقريبا 15 سنة. كانت علاقة استراتيجية، تحولت لعلاقة استراتيجية صراحة مع شركة بيوتك، من حيث قيام الشركة بتقديم الدعم الفني والسبورت للمصرف بموجب اتفاقية صيانة سنوية بتقدم فيها الشركة الدعم إن كان ريموتلي أو إن كان أون سايت. طبعا نظام البنك بي آي اليوم أصبح من الأنظمة الحساسة بالمصرف، ميشن كريتيكال ابلكيشن مصنف عنا بالبنك، مثل الكور بانكينج سيستم. هذا النظام البنك اليوم بيعتمد عليه بإصدار التقارير المطلوبة، إن كان التقارير الدورية أو التقارير اللي بتنطلب بشكل طارئ من الجهات الرقابية مثل مصرف سوريا المركزي أو وزارة المالية أو الجهات الأخرى. كمان أكيد بالتقارير اللي بيزود فيها الشريك الاستراتيجي اللي هو بنك الإسكان الأردني. بالإضافة لهذا الموضوع عم نستخدم هذا السيستم بشكل أساسي ببناء المنظومة الخاصة بالمصرف للتوافق مع المعايير العالمية مثل بازل 2 بازل 3 أو الآي إف آر 9 مؤخرا. البنك بالتعاون مع الشركة نظم خلال هاي الفترة جلسات تدريب وورش عمل كثيرة على هذا السيستم. طبعا نحن خلال الفترة السابقة كانوا بسوريا اون سايت، تقريبا عملنا 4 ورش عمل وجلسات تدريب بمدربين من الخبراء تبعين الشركة كانوا يتواجدوا عنا بمركز عمل المصرف بسوريا. وحاليا نحن بالفيرجن الأخيرة اللي طلعنا عليها بعد الأبجريد عم نعمل تريننج هون بمقر الشركة بعمان. هذا التريننج امتد لأسبوع وغطى بشكل عام كل المواضيع وكل الفيتشرز الجديدة اللي موجودة بالسيستم بعد الأبجريد. طبعا أكيد برجع بختم مثل ما بدأت، إنه اليوم العلاقة خلال الفترة السابقة مع بيوتك تحولت لعلاقة استراتيجية، والشركة قدمت كل الدعم اللازم للبنك خلال هاي الفترة. واليوم نحن عم نسعى لحتى نطور هاي العلاقة أكثر، إن كان بسيستم جديدة عم نشوفها وعم نسعى للتعاقد مع الشركة عليها، أو إن كان من خلال الابديت اللي بتصير بشكل متلاحق والابجريد على السيستم لحتى نوصل للحالة المثالية باستخدام هذا السيستم والاستفادة منه، والاستفادة من خبرات الأشخاص اللي موجودين هون صراحة بالشركة، واللي هي خبرات متراكمة مع الزبائن تبعهم وبالسوق المصرفية بشكل ممتاز للأمانة بهذا الموضوع.